كنت واحد النهار انا وصاحبي، هاد صاحبي اللي غنعاود لك عليك هو اللي غيدير هاد الروح اللي فيها انا دابا المشكل. طلعنا لفوق واحد البلاصة فين كيسكنوا، هو بدا مضارب معاهم، انا كنفك فيهم كاملين. ملي كنفك واحد الدري اللي غيموت، اللي هو غيوقع معاه المشكل، ما كانش مضارب معانا، كان غير كيفك. ملي كان غير كيفك جا ضرب هذاك الدري اللي معايا انا اللي غيقتلو في الاخر. هذاك ملي ضربو ما تقبلهاش هذاك اللي معايا انا، ضربو ردها ليه. ملي ردها ليه من الاخر، داك الدري اللي مات الله يرحمه صحيح عليه شويه، ضربو بقى يضربو. ملي ضربو وهودنا بحالاتنا لتحت. ملي هودنا جا عندي قال لي اري الموس ديالي، قال لي اري الموس ديالي، انا راه باغي نمشي عنده. انا قلت ليه لا، هو انتزعوا مني بقوه، حيدوا لي منه. قال لي انا ديالي غناخذه من عندك، قال لي ما تحبسنيش باش ناخذ. خداه رجع للبلاصه فين وقع المشكل، وملي وقف تما بقى كيغوت تما، قال لي ما انا راه غنشدو غندير ليه غنضربوه. ملي رجع اللي راجع هذاك الدري اللي مات غيتلاقى هو وياه، حتى انا ما كنتش في هاد ملي تلاقى هو وياه ضربوا بالسلاح العنق ديالو منه، ملي ضربو مات. ديك ما حضرتش لها انا، كاين اللاعب اللي كنت انا لتحت في الدرب ديالي انا اللي كنسكن. ملي طلعت كيبان لي الدري مضروب، الدري مضروب واقف حداه هاد الدري اللي قتلو، هو يقول لي هاك الموس شد. ملي شديت الموس رجعته لبلاصتو بحال ما هكا رجعته. ملي رجعته هو يهرب. هو ملي هرب كيبان لي الدري مضروب طايح بعيد، مشيت عنده كنقلب فيه بحال ما هكا، بان لي ما فيه والو، وانا نهز ليه العنق ديالو بحال ما هكا، بانت لي واحد الضربة كبيرة في العنق ديالو. ملي شفت داكشي بحال تصدمت، انا ندمت حيت بحال ما دير والو في هادشي كامل، ما درتش والو، ولات عندي مشاركة في قتل العمد وضيع عليا 5 سنين من حياتي بلا ما نحس، وانا باقي صغير عندي 14 عام ديك الساعة. دابا انا غنخرج عندي 19 عام والشهور بحال هكا، وكنحس براسي ضاعش. وما دابا اللي دار هادشي كامل هي الصحبة. حنا كنشجعوا واحد الفرقة ياك، كنا مريحين في قهوة ياك، واحد الاحتفال ديال واحد الفرقة اخرى ياك. حنا فين جاو عندنا بداو بان يضاربوا معانا وداكشي صافي. حنا خرجنا الاخر هما شعلوا واحد العافية بقاو كيدوروا فيها ياك. حنا ما شفنا هذيك العافية بقى فينا الحال. هو يجي داك الدري اللي مات داز الموطور، داز الموطور ويقول واحد الكلمة صاحبي ويعاود يجاوبو الاخر، هو يمشي مشى تا لحطو والو ويعاود يرجع بالموطور.